سلام عليكم. طبعا اليوم جايب لكم الشاعرة بنين الموسوي. اليوم راح تقرا لنا شعر، بس شنو نوع الشعر ما ندري. تابعوا الفيديو للنهاية لان هذا الشعر حلو، ان شاء الله يعجبنا. يقول: آهم مداها الروح وآهم مداها. الله، كملي بنين كملي. تمشي كانت ورا اللي يمشون كانوا وراها. شبيش بنين؟ صدق كذب؟ ما ادري شلونها كانت تمشي، حتى نسيتها من كثر ما بيها ربط. كملي بالله كملي، اشوف الضراط وين يوصل مالتك. آهم مداها الروح آهم. ام داشتي عليش نروح؟ روح على الاقل فايدتنا عايشين بيها. انت لو ما عايشه هو احسن لك. على هذا الشعر تموتين كل شعراء تيج. صدق كذب؟ اريد اشوف هذول اللي متابعينك على شنو متابعينك؟ شو يعني؟ ما اعرف، ما جاي اشوف محتوى، يعني اشوف بس بحسابك مال تيك توك اعلانات، ها، ومجرد تقرين ويا اللطميات وهاي، وكنت قبله يبدا محرم، ها، تقرين ويا الاغاني، ها، وتسوون حركات قبينه.